السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله لكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هذا العصير هذا اللي كيجي لذيذ وكيجي زوين بزاف، فكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش اخواني اخواتي من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم، كنتمنى لكم فرجه ممتعه. ودابا غندوزو مع المكونات ديال الوصفه. هنا كما كتشوفوا عندي 6 حبات ديال الخيزو اولا الجزر، عندي 2 تفاحات. هنا غادي نقطع خيزو غنديرو في الماء وندير معاه واحد 2 عويدات ديال القرفه كما كتشوفوا بهذا الشكل هذا. درتهم هي صغيورين باش ما تطلقش ليا بزاف. هنا غادي نخليهم هنا يطيبوا، يعني غير في داك الماء اللي اصلا غادي نحتاجو. هنا غادي ندير شويه ديال التفاح حتى هو بشويه الماء غادي نديرو يطيب. هنا من بعد ما طابوا بردوا فهنا غادي نحط هاد الخيزو هذا، غادي نخويه في شي اناء بحال هكذا. غنزيد عليه داك التفاح اللي طايب. هنا من بعد غادي نزيد عليه واحد 7 الحبات ديال التمر، كنت فزقتهم شويه في الماء درتهم كيرطابوا. وهنايا غادي نقطع عليهم البنان. هنا كتبقى كميه وحده، يعني بنانه وحده اولا جوجات فكتبقى على حسب. انا هنا كما كتشوفوا انا راه ما غاديش نضيف ليه لا سكر لا والو، فهنا غادي نطحنو مزيان. هنا من بعد غنزيد ليه واحد شويه ديال تقريبا معلقه ديال عصير الحامض اولا عصير الليمون، يعني معلقه وحده. وانا غادي نطحنو مزيان حتى غيتطحن. يعني هنا اللي ما عندوش هذا غيدير الخلاط، يعني بحال. هنا غنزيد ليه شويه الماء حيت بان ليا ثقيل بزاف، فغنضيف ليه شويه ديال الماء يعني حتى نحصل على يعني الشكل ديالو كيفاش بغيتو، يعني حيت ما كنبغيش ثقيل بزاف. فهنا كما كتشوفوا فكان هذا هو العصير ديال اليوم، فكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش اخواني اخواتي من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم، وكنبغي نشكر جميع الاخوان الاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب، وكنتمنى ان شاء الله توفيق الجميع. وتنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.